مبدئيا وقبل اي حاجه طبعا الف رحمه ونور على جميع شهداء المسلمين وعلى جميع اموات المسلمين، وفعلا من عاش على شيء مات عليه ومن مات على شيء بعث عليه. قاعد في امان الله بعد ما خلصت ماتش الزمالك والمصري، لقيت حد كلمني في التليفون بيقول لي الحق يا مصطفى، قلت له خير. قال لي الزمالك شكله ياخد قرار مصيري. قلت هو في حد بياخد قرارات المصيريه دي غيري؟ قال لي الزمالك شكله هينسحب من الماتش اللي جاي. قلت له الزمالك هينسحب من ماتش فاركو يعني؟ قال لا، هينسحب من الماتش التالت اللي هو بتاع الاهلي. قلت له خير. قال عشان خاطر الظلم التحكيمي اللي اتعرض له في الماتش اللي فات، الماتش المصري ده. قلت يعني الزمالك عايز ينسحب تاني؟ شكل الزمالك مش هيجيبها لبره. لسه خلصانه دلوقتي من ماتش الزمالك وفاركو، فوز الزمالك على فاركو بنتيجه 2-0 والمركز ال11 للمركز التاسع. وطبعا الاهلي لسه خلصان مباراته الان بفوزه على الداخليه بنتيجه 2-1، وكالعاده بلمس الاكتاف الاهلي بيكسب وياخد الثلاث نقاط ويمشي، ولكن هو بيحقق المطلوب منه في الاول وفي الاخر. مليون مبروك للزمالك، فوزه بالثلاث نقاط وتقدمه اكثر باكثر الى مركز التقدم. فوقك بقى من ماتش الزمالك والاهلي اللي هم لعبوهم النهارده، وخلينا في ماتش يوم الثلاث. ماتش يوم الثلاث اللي هو مباراه الاهلي والزمالك، القمه المنتظره في الدور الثاني. طبعا كلنا سمعنا الصحافه اللي بتنتمي الى نادي الزمالك، نجوم الزمالك اللي بينتموا الى نادي الزمالك، اللي شايفين قرار انسحاب الزمالك عن القمه هو قرار منصف للزمالك، ولو مجلس الاداره نفذ الكلام ده هيبقى في محله وهيرد اعتبار وهيرد كرامه نادي الزمالك من جديد. وان احنا كلنا بنأيدك كسياده الرئيس حسين لبيب في ده لو انت اتخذت هذا القرار، واحنا بنقول لك نتمنى عدم وجود الزمالك في مباراه الاهلي اللي هي هتبقى يوم الثلاث ان شاء الله باذن الله. طب ممكن نقلع ثياب الترند شويه ونتكلم كمشجعين زملكاويه بننتمي الى نادي الزمالك شويه صغيرين كده، ونتكلم بالمنطق شويه. هل الزمالك انسحابه النهارده هيبقى اول مره في تاريخ نادي الزمالك هو الانسحاب؟ لا، الزمالك عملها قبل كده 2017 في ماتش المقصه، بعد ما الزمالك كان ليه ضربه جزاء واضحه بنسبه 55 مليون في المية، 55 مليون في مش 100%، مش عارف ال 55 دول جم ازاي بصراحة. 55 مليون في المية بعد ما احمد سامي شال الكرة بايده وتقمص دور حارس المرمى، وقال لك جهاد جريشة ما شافهاش ما حسبهاش. مرتضى منصور طلع جعجع وجعر وانت حماد في عينك يا جهاد والكلام ده. والزمالك ما حضرش الماتش اللي بعد كده وانسحب الزمالك. هل ماتش الزمالك ومصر المقاصة اتعاد؟ ابدا. طيب عملها الزمالك سنة 2020 مع الاهلي بعد ما كسب الاهلي في السوبر بركلات الجزاء. جه هنا مصر الاهلي عشان يلعب ماتش الزمالك ما جاش وقال لك احنا مش هنيجي. وطبعا كلنا مش هننسى اتوبيس الزمالك ما جاش ليه، وكله قال لك ما جوش عشان خاطر خايفين، وطلع كلام ملوش لازمه. هل الزمالك اترد له اعتباره؟ لا. يبقى معنى ذلك احنا كلنا عارفين ان الزمالك لما بيعترض على حاجه معينه وبينسحب من الماتش وما بيجيش، الزمالك ما بيتردلوش اعتباره. بالله لو الزمالك قرار انسحابه ده لو انسحب يعني وما جاش ماتش الاهلي هيرد له اعتبار ظلمه اللي احنا كلنا شفناه في ماتش المصري 1 في المليون. والله العظيم انا من اول مشجعين الزمالك، انا هبقى مؤيد جدا انسحاب الزمالك، ولكن انسحاب الزمالك مش هيرد له اي حاجه كالعاده. يبقى قرار ملوش لازمه في ظل ان حضرتك اصلا بتنافس على المراكز المتقدمه عشان خاطر تشارك في الكونفدراليه. انت انسحابك امام النادي الاهلي ده اولا عمره ما هيكون لمصلحتك. اولا انت هتيجي تلعب الماتش، انت ممكن تلعب الماتش ممكن تكسبه. اولا انت خسرت الماتش خلاص، ما جيتش الماتش يبقى انت خسرت الماتش 2-0 وهينقسم منك 3 بونت، وهتخش في مشاكل انك انت خايف وانك انت خدت حاجه عشان خاطر لو لعبت الاهلي هيحط عليك وهيعلم عليك، والكلام ده احنا مش هنخلص منه ده كله. والاتوبيس ما جاش، والاتوبيس اتعطل منك في السكه، والكلام اللي احنا لسه فاكرينه لغايه دلوقتي. يبقى بناء على ذلك عدم وجودك في هذه المباراه مش مبرر ومالوش اي 30 لازمه. فانا كمشجع زملكاوي بقول يا ريت نادي الزمالك يحضر في هذه المباراه. وكده كده انت كده الدنيا كلها عارفه ان انت في ظلم، في اتحاد كره ظالم واتحاد كره فاسد، وان احنا في مظلمه. خلينا مع بعض في كل ده، بس احضر الماتش والعب راجل. كل اللي انا عايز اقوله احضر الماتش وانت في غياباتك، وان شاء الله لو حضرت الماتش ده بالناشئين وخسرت الماتش ده بس اسمك خسرت راجل، اسمك خسرت بقيمتك وبكيانك، مش انسحبت للماتش لمجرد انك انت انظلمت في التحكيم. هل يا جماعه الزمالك ده هو النادي الوحيد اللي بينظلم تحكيميا؟
ما بيراميدز بينظلم ومصر بينظلم والاتحاد بينظلم والاسماعيلي بينظلم وكل الانديه الشعبيه بتنظلم وكل الانديه الجماهيريه بتنظلم، هل احنا بنشوفهم انسحبوا في ماتشات معينه؟ لا. يبقى احنا نعيش حياتنا بقى، نعيش في الظلم يا عم وعلى الله كله ونمشي قانوني بقى وخلاص، جه حقنا. فاتمنى يا جماعه قرار انسحاب الزمالك ده ما يبقاش حقيقي وما يبقاش صحيح، احنا مش في حينه يا جماعه. اتمنى ان صوتي يوصل، اتمنى ان صوتي يوصل للمسؤولين لو هم فعلا هينفذوا قرار انسحاب الزمالك. الزمالك النهارده بغياب العناصر الاساسيه يكسب فاركو 2-0. ممكن لو لعبنا ماتش الاهلي ده نكسب، لو لعبنا ماتش الاهلي ده خروج بمكاسب كتيره جدا جدا. احنا هنشارك في افريقيا والله اعلم، مش ممكن ناخد الدوري، الله اعلم، مفيش حاجه مستحيله على ربنا سبحانه وتعالى. ده احنا لو كسبنا ماتشاتنا كلها يا مؤمن وتسوينا مع بيراميدز في عدد الماتشات، بيراميدز هيبقى فارق بيننا وبينه 13 نقطه، ما بالك الاهلي. ومش انت لوحدك اللي بتنظلم، فاحتسب الظلم ده عند ربنا سبحانه وتعالى. كل الانديه الشعبيه بتتظلم، المصري بيتظلم والاسماعيلي بيتظلم والاتحاد بيتظلم وبيراميدز بيتظلم والاهلي في بعض الاحيان بيتظلم. الوحيد بقى اللي فاتح جناحاته ومبين لك عضلاته وبنشاته هو الزمالك. ف يعني كفايه الوكسه اللي احنا فيها. يعني احنا لما خدنا الكونفدراليه الافريقيه قلنا قرشين مش بطالين، اتضح ان الكونفدراليه ديت احنا كاتبين في عقود، مش عارف مجلس الاداره ما بيصحصحش غير في النكسات. يعني يوم ما يصحصح، يعني لو انسحب صحصح في ظلم ماتش معين، حلو الكلام، جميل جدا الكلام. طيب الماتش ده مش هتتنصف فيه وهيجي عليك عقوبات وهينخصم منك نقاط وهينعمل عليك حفلات وتحفيلات والكلام من ده كله، جميل 100 فل و14 تمام. وانت اصلا جايب لي شويه لعيبه مع كامل احترامي ليهم مخلصين كوره اوريدي وما استفدناش منهم باي حاجه حتى وقتنا هذا، غير ناصر ماهر عشان ابقى منصف وعبد الله السعيد شويه، واخد بال حضرتك انت ازاي؟ اتضح ان اللعيبه اللي انت جايبها اصلا من الانديه بتاعتها بمجرد انك تفوز بالكونفدراليه، لا انت هيبقى ليك نسبه، انت موزع اصلا يا صاحبي جواز الكونفدراليه دي من قبل ما انت تاخدها فانت اوريدي عبيط. فكمل فحاول انك تعالج عبطك ده في حاجه تانية بقى غير انك انت تنسحب من الماتش ده. فاتمنى يا جماعه ان احنا نحضر الماتش كده ونلعب، ولو ان شاء الله نلعب بالناشئين وان شاء الله لو خسرنا احنا مش ناقصين تمام. دي كانت نهايه الفيديو بتاعنا. ما تنسوش بقى تصلوا على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. اشوفكم على خير ان شاء الله باذن الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.